المدقع راح يضل موجود معنا. احنا انولدنا فقراء وشكلنا راح نموت فقراء. اوه اخوي انا حزين كثير، انا بردان، طلع الثلج، مش قادر اقوم لان انا مش ماكل من اسبوع تخيل. والله احنا جائعين. اخوي طلع الثلج. وشو هذه المنازل الجديدة من الخشب؟ ايه شو هذا؟ احنا اليوم نمنا فقط الليلة، معقول في الليل حدا بنى كل هاي الشغلات؟ والله يمكن يا اخوي. حاول تقوم على حيلك. خلينا نشوف ايش في هون. بدي اطلع من النافذة في ضواو. واو شوفي فرجيني، حمسني كثير، خليني اجي اشوف. ايه هدايا، شغلات اسطورية ومدفأة فيه. والله شايف في مدفأة طلع قريب كل اشي عنا. منزل دافئ هذا. اخوي انا بدي ادخل عليه. ادخل جوا اوه طلع. اوه مدفأة الدفة. واو اتدفى من كل هذا البرد. خود هدايا، طلع الهدايا، موزعينها فارغة بس. اوه لا في هدايا مش فارغة يا اخوي. اوه ساعة، شو هذا؟ شجرة، مين اللي بعيش هون؟ والله ما بعرف انا ابدا بس اللي بعرفه هو هذا المكان جدا اسطوري. طلع كيف انا وين بقدر اطلع فوق هذا الراف. والله شايف هذا المنزل جميل وما في اي حدا بعيش فيه. اخي انا بحلم. اضرب لي راسي. باي. شو هذا؟ اشي لونه خشبي بتحرك. طلع بتحرك هذا الاشي. غزال بتحرك. طلعين ركبته. شو هذا؟ لك هذا بتحرك، هذا فكرته خشب انا. لا والله مش خشب. اطلع فوق هذا الجبل. خلينا نشوف في ناس هي بتطلع كمان. واو غزاله بتحرك كمان وبقفز وبسوي كل اشي يا اخوي. والله شايف هذا الجبل بارد. اذا احنا ما منلاقي طعام ولا منلاقي اشي الان في الطريق راح نموت برد. اخوي انا بحلم ولا شو؟ انت يعني مش شايف انك انت راكب على غزال خشبي؟ والله شايف هذا الاشي الوحيد اللي شايفه. ايه اطلع. ايوه امشي. بركض. واو شوف شو قدامك. واو شو هاي؟ متى انبنت هاي المدينة؟ انزل. طلع هاي في هون سوق الخضار. كل واو طعام مجاني. خذ كل الليمون يا اخوي لانه خليك دافي، والجزر والبندوره والتفاح والبطاطس، كل من زمان ما اكلنا. والله خوخ يا اخوي. هون في كمان وهي في اموال على الارض. شو هذا؟ والله حاس حالي في حلم. والله شكلنا بحلم يا اخوي. طلع ايش في كمان. طلع رجل الثلجي هون، خلينا اضربه ما بصير اشي. إيه؟ شو هذا الاشي اللي قدامي؟ ايه مين هدول الاثنين؟ تعالوا. ايه صحصين. ايه ليش ما حكتلنا يا صحصين؟ كنت بدي اجيكوا بس انتوا نسيت انكم فقراء معكوش مصاري. طيب شو دخل؟ شو هذا؟ مين هذا كمان؟ عنده اسنان مرعبة. شوف عنده سنين طالعين برا جسده. قرنين هذول ولا لا مش قرنين هذول نابين. انا هو البابا نويل. يعني ما بتعرفوا مين انا البابا نويل. انا رجل الثلج والجليد. واو بابا نويل. احنا ايش هذا المكان؟ شجرة كمان شجرة فيها خوخ هذا ولا شو؟ خليني اكل. اخي انكسرت في فمي. مجنون انت. كرات زجاجية. ايه كرات زجاجية بتضوي. لك اخوي طلع مدينة كاملة احنا ما كنا شايفينها. طلع كمان. واو هذا الجليد بيطلع اشياء. طلعن لي مصاري كمان. طلع هاي المكان راح يخلينا اغنياء جدا. راح نشتري منزل بيت. طلع الطيارة مقربها. وينها ما شفتهاش. هيا راحت تمشي هيها. والله اخوي كنت بطلع عليها وبدور عليها فكرتها مختفية. طلع كمان هون اخوي قلعة ثلجية. تخيل شوف مين بناها. مين فكرك بناها؟ بناها بابا نويل. مجانينش انتو؟ انا اللي بنيت هاي القلعة يا ابني. هاي قلعة البابا نويل. نعم بابا نويل.
هي انتو، انا بصراحة يعني لانكم فقراء جدا وما عمركم شفتوا اي اشي في هذا العالم، حابب اني اربحكم هدية. رويال باس. نعم، انا البابا نويل، بدي اربحكم رويال باس. رويال باس. اسكت انت اسكت، انا فقط اللي بتكلم بالرويال باس لانه انا اللي مع المصاري. راح اربح 2 رويال باس من هذا المقطع. لازم يسووا الكل لايك واشتراك ويفعل جرس تنبيهات واكتب لنا التعليق في الايدي وتعليق جميل. واو سامع، هاي هدية للمتابعين. احنا فقراء ما معنا اموال نهدي المتابعين، فبابا نويل بده يهدي المتابعين رويال باس. واو الرويال باس الجديد تبع الكريسماس. اخوي طلع على القلعة الثلجية، معقول الواحد بيقدر يعيش فيها هون بدون ما يبرد هون؟ يعني انت شايف الدنيا ايش؟ ثلجية بس الدنيا دافئة. نعم، ما في برودة نهائيا. طلع هون بتدخل ببطل في ثلج، لكن مكان جميل جدا. انزل خلينا نشوف. واو تعال شوف، طلع هون بناكل. تعال انا وياك بدنا نجلس هون. شو رايك نستنى البابا نويل يجي يطعمينا؟ ايه والله شو بده يجي طعمينا اخوي. انت في عندك ثلج بتحرك لما انت تتحرك والله. ايه والله طلع الثلج. ايه والله ايوه بلحقك. والله غريب. طلع بلحقك الثلج. هي انا جاي بابا نويل قادم حتى يطعميكم يا ابنائي، لان كنتوا شكلكم جوعانين. اكلنا الان طماطم وتفاح وخيار. ايه هذا مش طعام، هذا طعام الغلابة والفقراء. انا راح اطعميكو من هاي البراميل. تعال يا ابني تعال، هاي فيها شوربة لذيذة وعصيدة اللحمة والمرق الدجاج. تعال حط راسك تحت. واو بعدني لذيذة. اقول لك انا بدي اجي هون. ايوه يلا كلوا واشربوا عشان تصيروا دافئين. مرقة الدجاج مثل الكلاب احنا مسوينا هذا والله شكله يا اخوي. واو اخوي اول مرة باكل بحياتي انا من هون. اول مرة باكل طعام اصلا. اخوي زمان ما عشنا مثل هذه اللحظات. وينك يا صحصين وينك؟ عيني مش شايفني لابس قلب حب بابا نويل لاني بحبه؟ تعالوا، ما شفتوا انتوا هاي؟ وين راح هذا؟ شوفوا يا حلوين. إيه، شو هذا؟ تعال يا اخوي. استنوني هين انا جاي. ايه وقعت صحصين. ياي. طلع جالس انا الان بتزلج في هذا المكان. اخوي والله مكان اسطوري. استناني هيني انا وراك جالس بركض يا اخوي، بدي الحقك. وي انا نزلت. طلع علي. لف هذا المكان. طلع علي. ووبا هياك لف حوالين القلعة الجليدية هاي. طلع مبنية من الصخر الجليدي، اقوى اروع صخر بالعالم. طلع فيوني كمان غزلان. هاي ذي المنطقة اللي شمالية ما اجينا ولا مرة بحياتنا ولا شفناها اصلا. ايه والله كل المكان يا اخوي احنا اول مرة بنجي كلياته. والله بس اخوي تعال هون احنا ما رحنا. تعال معي اتبعني. ايوه هاي المنطقة يعني اول مرة بجيها. واو والله هذا المكان جديد. طلع كله منازل. انا بصراحة بدي اسأل البابا نويل اذا بنقدر ناخد منزل هون وخلينا نعيش فيه لانه احنا فقراء. والله هاي كتاب بابا نويل، هاي سرير بابا نويل، هاي مرحاض بابا نويل. اول مرة بشوف مرحاض بابا نويل. والله انا يعني بحياتي اول مرة بشوف مرحاض لاني انا فقير جدا وكنا عايشين في ذاك المنزل المجنون. كنت انت تفضي ورا الشجرة في كهف في هذول اماكن، بس زيك مرحيض ما عمرنا شفناه. شوف البوابة تبعت القلعة الجليدية انت. واو طلع واو. كل شيء هون رائع وجميل. والغزال الخشبي هذا اللي سرقناه طلع فيه منه 100 واحد هون، في كل مكان موجود منه طلع. والله طلعنا سارقين اشي يعني موجود منه كثير اشياء. يلا عارف. بوم خلينا نشوف هذه الجليد. لا والله ما بتكسر هذا الجليد مع القنابل. اخوي دير بالك لان بابا نويل بزعل منك اذا بتكسر الدنيا انت. اخوي يعني انا بكسر في الجليد والجليد بالمجان والمياه بالمجان وكل شيء جميل هون. ايه يا ابنائي خلص بكفي. انتوا لازم تصيروا اغنياء. انا بدي اهديكم منزل من هاي المنازل.
والله صوته هذا يعني بخش بالمخ غش والله يا اخوي. احكي لك ليش، لانه بسعد الواحد. والله بسعد الواحد. اعطانا الرويال باس واعطانا منزل جميل في هذا المكان الرائع. انا بحب البابا نويل لانه هو اجمل رجل بالعالم، انا بحبه كتير. والله وانا كمان بحبه لبابا نويل. اخوي في هوني تحدي وسباق، بتعرف ايش هذا السباق راح يكون؟ ايه سباق ايش؟ انا ما عمري شفت سباق في هذا المكان. سباق التزلج. شوفني هنا انا حوالين القلعة، شوفني كيف بقفز من مكان لمكان مثل الغزلان. اوه هيا خلينا نجرب. ايه والله لحاله بقفز. نعم بس انت اقفز وبتقفز. اخوي استنى شوي. ايه ايش مالك؟ اصعد للاعلى، شوف جرس انا، تعال معاي. جراس؟ يلا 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 يلا. هاي زي هيك هيني فوق، يلا تعال. يلا انت تعال، خلينا نجي احنا زي هيك واحنا نضرب هذا الجرس مع بعض. واو ويه شو اللي جاي؟ طلع بطير. ايوه واو اقتلوه اقتلوه. تعال شوف شو نزل هذا. بروي اي راسي. ايه وقع على راسك. طلع شو في، طلع كليات اغراض مليئة بالاغراض بالشغلات الغنية. والله كل اشي غني هون. اخوي طلع اسلحة ما عمرنا شفناها، دروبات، ثلج، جليد، كل اشي هون مكان ولا بالاحلام. طبعا بتستمتع هون وبتكيفوا كتير كتير. انا الغني هون. اصمت، خذ لك هاي. ايه قتلت سحسين. ايه لا تتقاتلوا، هذا المكان للجميع، هذا المكان للسلام. خلاص طيب ماشي، فهمنا اخوي. يلا خلينا بدنا نكمل استكشافنا، نروح على البحيرة، شو رأيك؟ البحيرة؟ والله البحيرة رائعة وجميلة. هينا انا قادم، تعالوا عند البحيرة تعالوا. يلا اخوي جاهز؟ يلا انا اللي جاهز. يلا خلينا نتجه احنا لعند البحيرة مع هذا اللي اسمه بابا نويل. والله هي البحيرة بنقدر نجمدها يمكن. ايه نجمدها؟ اخوي متجمدة. إيه؟ يمكن ولا لا؟ طلع تقدر تسوي جبل. ايه والله. تعال لهون انت. بوم آي. بوم. ايه طلع شو حولتك. اخوي الفيديوهات القادمة اذا بدهم المتابعين احكي لك شو بنسويه. ايش بدك تسوي؟ طلعت حولت رجل ثلجي. بنسوي مقلب الرجل الثلجي في الجميع يا اخوي، شو رأيك؟ اوه والله فكرة رائعة واسطورية. ايه ليش حولتونا رجل ثلج؟ تعال بدي اضربك. هي لا والله بمزح معاك يا بابا نويل. اخوي طلع والله مكان جميل، وهي شجرة الكريسماس كمان. اوه شجرة الكريسماس. اخوي البابا نويل حكانا بنقدر نسكن بأي منزل بدنا اياه، اي منزل نختار. والله ما بعرف، اختار منزل من هذه المنازل لانهم كل المنازل اللي هون يعني قوية جدا جدا. اوه اخوي تعال شوف شو رايك في هذا المنزل اللي بجانب شجرة الكريسماس. ايه وينه هيني انا عندي الشجرة هذا يا اخوي، والله جميل. شايف كيف هذا المنزل قريب على طول من القلعة الثلجية، قريب من كل اشي، وفي مدفأة كمان بنولعها، وهي القلعة الثلجية كمان قريبة جدا جدا. والله كل اشي اخوي، طلع كل اشي موجود كمان. اما صارع على الارض بتقدر تركب هذا الغزال، بتقدر تهيل، تاخذ اي اشي، فواكه وخضار بالمجان كمان، كل اشي واو بالمجان. والله كل شيء رائع وجميل. والآن يا أخوي هاي والآن أنا بدي أخذكم على منزل الثاني، على مدينة الصغيرة، مدينة البابا نويل. ايه وينه بابا نويل؟ هذا جد بتكلم ولا بتهبل؟ انا بدي اقود هذا الغزال. بدك تقوده؟ يلا طيب خلينا نروح على مدينة البابا نويل الثانية. هيا بنا، يلا يا بابا نويل تعال معانا. One hour later. واو بابا نويل، شو هذا اللباس اللي اعطيتنا اياه؟ هذا اللباس الجديد تبعكم علشان انتو تصيروا ناس أغنياء.
اخوي انا مش حاسس بشعور غريب، حاسس حالي بدي اطير. واو حتى انا كمان. شوف جابنا على المنازل تبعته، على المدينة الثانية هاي الصغيرة، هذيك القلعة والمدينة، وهون منازل الصغار. نعم، هون هو بستقر يا اخوي، هون هو بجلس، هون هو بكيف كثير كثير. لا تنسوا يا متابعين الاساطير انكو تنشروا هذا المقطع لجميع اصدقائكم عشان يشوفوا التحديث الجديد. واو اخوي، تعال نشوف شو في المنزل تبعه. طلع هذا المنزل تبعه، هون في صندوق عملاق. تعال نسأله شو في جوا هذا الصندوق. يلا هي بابا نويل ايه شو بدك؟ ايش بداخل هذا الصندوق اللي بداخل منزلك؟ اوه هذا الصندوق الموجود بالداخل، هذا صندوق لإلي انا، حاطط فيه مفاجأة وما راح احكي لأي حدا الا لما تفتحوا وتشوفوا في عيونكم. اوه اخوي تعال نجرب نفتحه مع بعض. اي لا تصيبوا هذا الصندوق ولا بكسر راسك. انا اول بابا نويل ما بصير. اخوي احكي له يفتح لنا اياه. اوه خلص مثل ما بده يا اخوي. طلع وين وصلنا، كيف اعطانا منزل، كيف اعطانا طعام لا نهائي ببلاش، واعطانا البدلات، ما بدنا نزعجه. خلاص والله كلامك صحيح 100%. انت شوف ما اجمل القفزات لما تقفزها انت. والله كلها رائعة يا اخوي، هذا المكان كلياته رائع وجميل. تعال نشوف على الجهة الثانية ايش فيه. طلع مدينة بوشنكن مبينة من هذا المكان. نعم من اعلى هذا الجبل كل مكان، لانه البابا نويل بيختار اقرب مكان عشان يوصل للاطفال ويعطيهم هدايا. واو يلا هاي انا طلعت فوق هذا المنزل. ايش في هون اوبا، والله اماكن اسطورية للاستخباء هاي. نعم كلياتها منازل بابا نويل وان بابا نويل. طلع هاي المدينة كلياتها للبابا نويل، لانه ما في بس واحد، في يمكن 20-30 واحد. والله كل اشي اسطوري هون، كل اشي يا اخوي. طلع حتى هون المنازل هذا طالع عليها يعني مساخ. شو رايك ننظف له اياها هدية؟ ايه ننظف هدية؟ لا يا اخوي، هو بيقدر يحكي في كلمة واحدة للغزلان هم بنطفوها. تعال نطعم الغزال. تعال يلا وين الغزال وينه؟ هيو بالمنتصف، تعال نطعميه. ووبا، شفتوا كيف انا قفزت عليه؟ كنت بقدر اني انا اركب فوقيه. والله يا بابا نويل انه مكان اسطوري هذا. نعم هذا المنزل تبع الصغير. هي هذا غزال الصغير انا بحبه كثير. والله هذا شكله جد بحبه. تعال نجرب نقتله. وحده بموت فجرة. يا حبيبي بابا نويل شو هذا الطلاق؟ انا جاي اشوف شو سويتوا. خلاص راح يا بابا نويل. والله انه حلو بس هرب. وينه الغزال تبعي؟ هرب. شو هرب؟ هو بهرب؟ شو كاين هو؟ شو وينه؟ هرب اخوي، صح احكي له. نعم هرب اختفى منا. شو هرب؟ والله حسكوا انتوا ليش كنتوا تطلقوا النار طيب؟ ايه كنا نطلق النيران لانه في ذئاب لحقوه بدهم ياكلوه وهربوا من هذاك الاتجاه. بدي الغزال تبعي، بدي اروح اجيب الغزال. يا منيح انه ما كشفنا يا اخوي. والله كان انزعل منه، اخذ منا المنزل اعطانا اياه، كمان اخذ منا البدله. اوبا طلع في كل مكان في مفاجآت، في كل مكان في شغلات اسطوريه. والله بصراحة بقيم هذا المكان 10 من 10 لأنه هذا المكان أفضل مكان. اكتبوا لنا تحت بالتعليقات شو الأفكار القادمة عشان نسوي إحنا في هذا المكان. لا يا أخوي ليش هيك تسوي؟ طلع أنا شو سويت. وينك أنت؟ تعال. والله تحديث. طلع جليتش. بتطخ وانت جالس بتطلع هون، ما بصير تطخ. نعم والله جليتش اسطوري كمان. خلينا اشوف. والله ما بصير، ما بتقدر تطخ حتى انت سويت جليتش اياك. نعم واذا بدكم تسوي خدها على التيك توك في الفيديوهات القادمة كله اكتبوا لنا تحت في التعليقات. وبس يا شباب الحمد لله.